السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. النهاردة معانا درس جديد وفكرة ديكورية جديدة. هنشرح مع بعض درس يعني درس خفيف كده، درس مختلف شوية. نعمل ضفيرة بس من غير رش أو من غير السبراي، بناء على طلب حضراتكم باستخدام الفرشة بس. معانا قطعة كرتون زي ما حضراتكم شايفين. هنطلع من قطعة الكرتون دي مربع مقاسه 20 سم في 20 سم باستخدام المسطرة بتاعتنا. هنقيس ضلع 20 سم من الناحية دي كده، تمام. من هنا 20 سم من كل الاتجاهات. خلي زاوية القامة بتاعتنا بالمسطرة يا جماعة عشان تطلع مظبوطة معانا. نفس الحكاية. طبعا هيطلع معانا الضلع الأخير تلقائيا 20 سم. كده يكون حصلنا على مربع 20 سنتيمتر في 20 سنتيمتر، زي ما حضراتكم شايفين مربع 20 في 20. الخطوة اللي جاية يا جماعة باستخدام أي شكل دائري، وليكن غطاية بالسلة أو غطاية جردل مثلا. هنبدأ نثبت الغطاية بتاعتنا بالطريقة دي على بداية الضلع ده وبداية الضلع ده بالظبط كده، تمام. هنبدأ ناخد علامة نص دايرة كده يعني. الناحية التانية نفس الحكاية، ونعمل علامة. بعد ما عملنا العلامين يا جماعة هنا هنبدأ نثبت الجردل بالطريقة دي أو غطاء الجردل يعني، وهنبدأ ناخد علامة من الناحية دي. نفس الحكاية من الناحية التانية. هنبدأ نعمل علامة كده، نكون حصلنا على شكل الصنبة بتاعتنا. هنبدأ نفرغ الزيادات ونشوف هنشتغل ازاي باستخدام الكتر وباستخدام مقص، وهي أداة متوفرة عندنا. يا جماعه بعد عمليه التفريغ هنحصل على الشكل اللي حضراتكم شايفين ده. الشكل اللي احنا نشتغل بيه، والشكل ده هنخليه معانا نحافظ عليه، ان احنا هنلون بيه، هنستخدمه في التلوين بدل التحديد بالفرشه. هيسهل علينا موضوع التلوين خالص. هنخليه كده على جنب. هنبدا الخطوه اللي جايه باستخدام قلم ماركر، او ممكن تخطط بقلم رصاص، ممكن تخطط قطع طباشير يعني اللي يريحك، الادوات المتوفره عندك. هنبدا من بدايه الجنب. انا هعمل الشكل بتاع زاويه 45، عشان كده انا اثبت للصنبه بالشكل ده في زاويه الجنب، وهبدا اخطط بالقلم. تمام. التانية يا جماعة ثبتها كده. نلاحظ ان الطول زي العرض، فالاسطمبة هتركب معانا يعني بشكل مثالي، مش هيحصل فيها اي اخطاء ان شاء الله. طبعا يا جماعة بعد ما خلصنا مرحلة التخطيط بشكل كامل زي ما حضراتكم شايفين باستخدام الاسطمبة رقم 1، هنرجع للاسطمبة رقم 2. معانا لون اصفر كناري زي ما حضراتكم شايفين، ومعانا لون ازرق. تمام. دول اللونين اللي احنا هنشتغل بيهم، لون اصفر لون ازرق. ممكن تشتغل باي لونين حسب المكان اللي هتعمل فيه الديكور بتاعك، يعني المكان المناسب تحط فيه الالوان المناسبه. هنبدا نثبت الاسطمبه بتاعتنا. مثلا الاسطمبه فيها اشكال يا جماعه، جايه بالطول واشكال جايه بالعرض. فانا هجيب كل اللي بالطول مثلا باللون الاصفر، وهجيب كل اللي بالعرض باللون الازرق، وهنمشي بنفس الطريقه دي. اثبت الاسطمبه بتاعتي زي ما انتم شايفين الطريقه دي، وهبدا
يا جماعه بعد ما خلصنا اللون الاصفر بشكل كامل زي ما انتم شايفين، جبنا كل الاشكال اللي جايه بالطول. الخطوه اللي جايه الاشكال اللي جايه بالعرض هنلونها باللون الازرق بنفس الاسطمبه اللي اشتغلنا بيها. نثبت الاسطمبه بتاعتنا على الخطوط كده وهنلزق. ده اللون الازرق يا جماعه اشتغل بيه. الالوان كلها بلاستيك يا جماعه، بلاستيك مطفي او لامع ما تفرقش يعني. طبعا كده يا جماعه نكون وصلنا لنهايه الدرس بتاعنا. ده شكل نهائي الديكور بتاعنا، شكل زي ما انتم شايفين شكل جميل ينفع في اي غرفه حسب الالوان اللي حضرتك هتختارها. لو عجبكم الفيديو يا جماعه ما تنسوش تعملوا لايك وشير. لو ما اشتركتوش في القناه اشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس. اشوف حضراتكم على خير ان شاء الله في دروس قادمه وافكار قادمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.